السلام عليكم ورحمة الله. دونك غادي نكومونسيو لو موديل ديالنا وغنبداو بلي تورسور وعندنا واحد لا ديفينيسيون سامبل. هاد ديفينيسيون شنو كتقول لك؟ نورمالمون ان تورسور سي ان اوتيل ماتيماتيك بيرمي دو سامبليفي دي بروبليم فيزيك. الوغ شنو خاصني نفهم انا من هاد الشيء من هاد لا ديفينيسيون؟ كو لي تورسور راه غير اوتيل ماتيماتيك، راه ماشي برانسيب ولا لوا في لا فيزيك، داكور؟ لي تورسور داروهم الناس باش نسامبليفيو لي بروبليم فيزيك، راه ماشي برانسيب. فرق ما بين ان برانسيب و ان لوا. باغ اكزومبل بحال دوزيام لوا دو نيوتن سيغما دي فورس اكستيريور ايكال ام غاما، او لا بروميير برانسيب دو لا تhermodynamique كيقول لك لا فارياسيون دو لينيرجي انترن دان سيستيم هي لا كونتيتي دو لا شالور ايشانج افيك لو ترافاي ريسو. دونك هادو سون دي لوا. ملي كنقول لك انا لا سوم دي فورس اكستيريور ايكال ام غاما، ملي كنقول لك دلتا اي ايكال Q plus W ومني كنقول لك دلتا S سي لونتروبي ايكال لونتروبي ايشانج بلس لونتروبي كريي، هادو سون دي لوا سون دي برانسيب. اما ملي كنهضر لك على لي تورسور راه غير اوتيل ماتيماتيك حطيناه باش نسامبليفيو لي كالكول. فرق ما بين تورسور وما بين يعني فرق ما بين اوتيل ماتيماتيك وما بين برانسيب او بيان لوا، داكور؟ دونك حاولوا تفرقوا ما بيناتهم، الله يرحم لكم الوالدين. دونك درنا لا ديفينيسيون، غادي ندوزو دابا بوتي دو شون او بيان ابليكاسيون اونتي سيميتريك. هذاك البروغرام اللي حطيت لكم انا حنا غادي خدامين عليه. ابليكاسيون اونتي سيميتريك. نحطوا لها حتى واحد لا ديفينيسيون. On dit que elle est une application AS, d'accord, باش نربحوا الوقت. application antisymétrique. Donc AS antisymétrique. Application antisymétrique si quel que soit U V من l'espace euclidien E, on a هاد la formule هادي U L de V égale à moins V L de U. D'accord? Voilà la définition d'une application antisymétrique. نجيو معايا نشوفوا des exemples. يلا نديروا ان اكزامبل باش تفهموا. اكزامبل خذوا معايا واحد لي دو فيكتور عندهم نورم كونستانت. دونك سوا U et V, deux vecteurs tels que la norme d'U égale la norme de V égale une constante. La question c'est de calculer la dérivée d'U scalaire V. Donc la question est à calculer D sur dt ديال U scalaire V. Alors شنو كنعرفوا حنايا؟ إلا حسبنا لا ديريفي بارابور لو طون ديال البرودوي سكالير دو دو فيكتور وعندهم لا نورم كونستانت، دونك لا ديريفي ديالهم غتكون نول، سيتادير ايكال زيرو. يعني دي سور دي تي ديال U سكالير في ايكال زيرو. ونحسب هادي بحال عندك U فوا في، هي U بريم في في بلس U فوا في بريم. دونك غتعطينا هي دي دو U ou bien V fois d de U sur dt plus U d de V sur dt.
égale 0. C'est-à-dire باللي U دونك هادي راه U الإخوان حيتاش أنا الU كنكتبها بحال في U الزود يديوها الكوتي الآخر فوا D de V sur dt égale moins V d de U sur dt. اجي نكومباريوها مع لابليكاسيون اونتي سيميتريك. اشنو كتلاحظ؟ هذه شنو هي؟ شنو كتبان لك هذه يا اخي؟ هذه هي الاي والال هي دي سور دي تي. داكوغ هذه هي لابليكاسيون اللي دخلت هنا. هذه هي في وهاد دي سور دي تي راه هي لابليكاسيون ال. الوغ شنو غادي نقول؟ لابليكاسيون ال اللي في هاد لوكا هي لا ديريفي بارابور لو طون راه سي اون ابليكاسيون انتي سيميتريك. داكوغ دونك هادشي شنو غايقول لك؟ باللي ال اللي هي دي سور دي تي est une application anti-symétrique. D'accord? La même chose, soit des vecteurs U et V, نحسبوا le produit vectoriel ديال U vectoriel V. اجيو معايا نحسبوا le produit vectoriel. إلا خدينا U vectoriel V اشنو كتساوي؟ راه هي موان في فيكتوريال او. وإلا خدينا او سكالير في واش هي موان في سكالير او؟ لا. علاش؟ حيتاش لو برودوي سكالير اي كوميوتاتيف. دونك هادي ماشي موان في سكالير او ولكن لو برودوي فيكتوريال ني با كوميوتاتيف. C'est-à-dire U scalaire V هي moins V scalaire U. Alors le produit vectoriel شنو غنقول؟ راه est un ولا est une application anti-symétrique. Ou le produit scalaire donc زيدو هنا vectoriel le produit scalaire n'est pas une application antisymétrique. راه ماشي application n'est pas une application antisymétrique. C'est clair? Donc j'espère تكونوا فهمتوا شنو هي application antisymétrique. غندوزو دابا deuxièmement champ antisymétrique ou bien troisièmement champ antisymétrique. يلا troisièmement champ anti-symétrique. Alors, نعطيو حتى هو واحد لا ديفينيسيون سامبل. On dit que le champ des vecteurs, le champ des vecteurs M est antisymétrique s'il existe donc existe la flèche s'il existe un vecteur R tel que pour tout couple, il y a deux points, d'accord? Pour tout couple AB, on a la relation suivante. On a la relation suivante. هاد لا ديفينيسيون اللي بغا ما يحفظهاش تبعوا معايا غير في هادي. دونك فاش كيكون عندي ان شون انتي سيميتريك كيتكتب سو هاد لا فورم لو مومون في البوان بي ايغال لو مومون في البوان ا بلس هذاك الفيكتور ار فيكتوريال اب. دابا هاد العلاقه غتبان لكم في شكل راه ما في شكل ما والو
علاش؟ حيتاش في لا ميكانيك دو سوليد هاد لو مومون هذا راه يقدر يكون فيتيس، يقدر يكون مومون دي فورس. داكوغ دونك هذا الاخوان هذا يقدر يكون فيتيس ديال بوان بي، يقدر يكون لو مومون ديال لا فورس ابليكي في البوان بي، هذا يقدر يكون حتى هو فيتيس ديال البوان ا، يقدر يكون لو مومون ديال من ديال لا فورس في البوان ا. هاد ار تقدر تكون فيكتور انستانتاني دو روتاسيون اوميغا، تقدر تكون فورس الى اخره. داكوغ واش حاولتوا ديروا اون ليزون دونك هاد الشون اونتي سيميتريك راه في الميكانيك سوليد ما غنلقاش ام ا ام بي ام ا بلس ار فيكتوريال ا بي، راه غنلقى دي غروندور فيزيك. دابا غنديروا دي زيكزامبل على لا فيتيس مثلا، على لو مومون دي فورس سي كلير. دونك الى لا فيتيس في البوان بي تكتبات على هذا الشكل، لا فيتيس في البوان بي كتساوي لا فيتيس في البوان ا بلس اوميغا فيكتوريال ا بي، فلا فيتيس راه سي ان شون اونتي سيميتريك. الى لو مومون دي فورس كتبوا حتى هما على داك الشكل، فهادوك لي مومون دي فورس راه شون اونتي سيميتريك. داكوغ دونك غنديروا ان اكزومبل بور بيان كومبروندر هادشي اللي قلت. يلا دونك جو فاس هنايا حاولوا تليوها لا ميكانيك سوليد، هاد الشابيتر راه لي لا ميكانيك سوليد. يلا الاخوان نشوفوا ان اكزومبل، ان اوتر اكزومبل بالنسبه للشون اونتي سيميتريك. يلا دونك ليكزومبل الاول غنديرو شون دي فيتيس، غنبداو بشون دي فيتيس دان سوليد. شون دي فيتيس. يلا اجيو معايا، عندي واحد الغوبير ابسولو زد Y X عنده لا باز اي جي كا. داكوغ عندي واحد السوليد، ان سوليد كيتحرك، هذا واحد ان كور سوليد اس عنده واحد الغوبير ليه دونك غادي عنده زد 1 اكس ou bien y1 x1 o1 وعنده لا باز i1 g1 k1. عندي واحد البوان ا وواحد البوان بي من السوليد. داكوغ عندي دو بوان من هذاك لو سوليد، انا بغيت نحسب لا ديريفي ديال ا بي ديال هاد لا ديستونس هادي. يلا سيتادير بغيت لا فيتيس دو ا بي. الوغ شنو هي دي ا بي سور دي تي بارابور لو روبير ار، ماشي لو روبير ار 1. داكوغ اش غتساوي لك؟ نديرو غابيل، ندير معكم واحد الغابيل في الميكانيك دو بوان ماتيريال. دونك انا بغيت لا ديريفي ماشي بالنسبه للغوبير اللي فيه السوليد، بالنسبه لهذا. الا كنتو باقيين عاقلين في الميكانيك يلا غابيل. En mécanique du point matériel, d'accord? عندي هذا غوبير R Y X Z, d'accord? عندك I J et K. عندي un autre غوبير عنده Y1 X1 Z1 وعنده O1. دونك في هذا الغوبير كان واحد الفيكتور U. هذا الفيكتور U نورمالمون راه ليي للغوبير R1 سيتادير فيكس فيه. داكوغ كيتحرك معاه هذا الفيكتور راه كاين في هذا الغوبير R1. فاش كنا كنبغيو نديرو لا ديريفي دو U سور دي تي
بارابور ار شنو كتساوي؟ ما ننساش بلي هاد الغوبير كيدير واحد الغوطاسيون ياك افيك اوميغا R1 sur R égale par exemple θ point suivant par exemple. Donc فاش كنا كنبغيو لا ديريفي ديال هاد الفيكتور فهاد الغوبير كنا كنديرو لا فورمول دو ديريفاسيون فيكتوريال. عقلوا عليها لا فورمول دو ديريفاسيون فيكتوريال. اشنو كتقول لك؟ كتقول لك بلي لا ديريفي ديال يو في ار راه ما هي الا لا ديريفي دو يو سور دي تي في ار 1 يعني في الغوبير اللي فيه هذيك الفيكتور بلوس لا فيكتور instantané de rotation ou bien la vitesse instantanée de rotation de R1 par rapport à R vectoriel U. C'est clair? Avec il est quand U est fixe dans R1 يعني ما كتحركش. c'est-à-dire هذه غطير للزيرو وغاش بقى عندنا لا ديريفي دو U sur dt par rapport à R هي اوميغا دو R1 par rapport à R فيكتوريال U. الوغ لا ميم شوز بالنسبه لهذه شنو غادي تساوي لك؟ غاش تعطيك هي لا ديريفي دو AB sur dt par rapport à R1 plus la même chose هاد الغوبير كيدير واحد الروتاسيون donc R1 par rapport à R عندنا واحد الفيكتور اوميغا par exemple égal à في point suivant K. D'accord? Donc plus oméga vectoriel AB. هادي AB ما ننساوش بلي AB راها فيكس في الغوبير R. ها هي AB est fixe dans R ou bien dans R1. c'est-à-dire هادي غطير للزيرو ياك. يلا شنو غادي يبقى عندنا؟ شنو غيبقى؟ دونك نمسح هاد الغابيل اللي درت لكم. دونك شنو غادي يبقى عندنا؟ غتبقى عندنا دي دو AB sur dt par rapport à R égale oméga de R1 par rapport à R vectoriel AB. شوفوا هذه غادي نسميها واحد، هذه اللي من هنايا هذه غنسميها واحد وهذه غنسميها جوج. الآن شنو غتعطيني؟ غندخل لا غولاسيون دو شار، دخلوا لي لا غولاسيون دو شار ما بين الأ و بي. دونك شنو اللي عندك؟ دي دو أ بي سور دي تي بارابور ا ار هي دي دو أ أو سور دي تي بارابور ا ار بلس دي دو أو بي سور دي تي بارابور ا ار. هذه شنو هي الإخوان؟ لا ديريفي دو أو بي سور دي تي. دونك لا ديريفي ديال أو بي هاد لا ديريفي هذه لا ديريفي ديال هاد الفيكتور بوزيسيون بالنسبه للبوان بي راه ما هي الا لا فيتيس في البوان بي. سيتادير هذه راه هي لا فيتيس ديال البوان بي اللي كتنتمي للسوليد بارابور ار. هنا شنو عندي ديد ا او. الا بغيت لا فيتيس ديال ا خاص تكون ديد او ا. داكور؟ وما ننساش باللي او ا راه هي موان ا او. داكور؟ ها نتوما او ا راه هي موان ا او. سيتادير لا ديريفي دو او ا غتعطيك لا فيتيس ديال ا ولا ديريفي د ا او غتعطيك موان لا فيتيس ديال ا. سي كلير؟ دونك هادي راه هي موان لا فيتيس ديال البوان ا ابارتينون ا سوليد بارابور ا ار. الوغ شنو غادي نلقاو؟ فينالمون شنو غنلقاو باللي موان لا فيتيس ديال ا appartenant à solide par rapport à R plus la vitesse ديال B appartenant solide par rapport à R égale oméga ديال R1 par rapport à R vectoriel AB. c'est-à-dire يلا جبدوا لي لا فيتيس ديال البوان B. لا فيتيس ديال البوان B اللي كتنتمي للسوليد بارابور ا R égale la vitesse ديال البوان A كتنتمي للسوليد بارابور ا R plus oméga de R1 بارابور ا R vectoriel AB. هاكا واجو دابا نكومباريو هادي. اجيو معايا نكومباريوها. اش كتلاحظوا؟ ها هي لا فيتيس
تكتبات sous la forme la vitesse في البوان B égale la vitesse في البوان A plus 1